خديت قرار غنتزوج. ديري عليه فكري. كدوب طيحوا لي شي افكار في راسي يا صاحبي. كنت تخيل راسي بارك معاه في شي قهوة وكنشرب قهوة. خديت قرار غنتزوج. ويلي على خديت قرار غنتزوج. بيا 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 والله تا بيا بالله، والله تا بيا، اقسم بالله العلي العظيم. بيا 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 بلاتي. دابا كنتي قلت لك غنتزوج ما سولتيني لا شنو كيفاش علاش. انت اصلا باش تاخدي هذا القرار. خرجت ما خداتو قبل ما يخرج، قبل ما نخرج ليا تلاش من اخويا على واحد اخر، والله تا عليا بالرب. لا خويا والله تا عليا اقسم بالله. قالت لي باغي واقيلا باغي تزوج بيا. قلت لها انا عمرني ما دويت معاها زعما في شي conversation ولا تلاقينا ولا كذا، تبغي هبيله حميمقه ولا تكون بغات تزوج بشي واحد اخر. 6% ياك 6% باغا تزوج بيا. دوختني يا صاحبي. واش دابا الدراري هي تلاقات شي واحد غتزوج بيه ولا كتقول زعما غتزوج بيا ولا زعما غير بغات تزوج؟ حيت هي راه فيها بزاف ديال التساؤلات. راه كاين بغيت نتزوج يلا غتبحث ولا حاطه عينها عليا، عندها جوج اختيارات. انا باغي نتزوج ندير 50 عام بك ياك عقت بها، كانت مراقبة ليا تحركاتي هاد العام هذا. صافي صافي حيد بيا، حيد تتفكر، حيد خلاها تتفكر، بلاتي نفكر انا الاول بعدا. صافي فكرت انا صافي خلاها تتفكر انا انا فكرت صافي. Help me God. Congratulations, Mr. President. والله الا كنتحلم شوف ترامب جا عندي اقسم بالله ونعاود نقولها لكم ونحلف عليها 100 مرة، جا عندي هكا في الحبس، انا كنعس حدا الكريه، جا عندي حدا ديك الشبكات هو يقول لي إيليا good، وبدا فمو ديال شعره طاير من الشيب ويقول لي good، ويدوز وراه بايدن. حنا بحال هكا ونقدروا حنا نمشيو للجنة، parce que حنا ما كنديروش الحوايج اللي غضبوا الله. الحاجة الوحيدة اللي كنديروها ولا هادشي اللي كنا كنهضروا فيه دابا حنا هي التبرج. هي شو الهضرة شكون بيه كيهضروا هادو الملائكة رافعين لهم قلم، هادو عارفين هضرتهم غا كاملة عيب، كيسمعوهم جنب التوقيت اللي ما عارفينهم. هادشي بحال اللي زعما الملائكة راه كيتصنتوا لها، زعما قلت لها راه هادشي اللي كنا كنقولوا، راه ما كيحيدوا لكم نتوما صافي، نتوما سو قولوا نتوما صافي، نتوما شي بحال شباب محمديه العام طايحين نتوما. تاع هادشي قلت لهم اقسم بالله راه la vérité هاد الدراري وما كنصليوش. وما كتصليش وباغا تمشي للجنة. سيري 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 تصلي يا بنتي سيري. دريت مشاعري. لا لا صافي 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 صافي. دابا واحد قبيلة قالت لك في story راه باغا تتزوج، صافي بلاتي قالت لك باغا تتزوج، كون راه خويا هي مجوج تمشي تتزوج وانا غنبقى صافي تمشي الله يسهل. ها هي وخير. خديت قرار. Hello hello. Hello hello, j'espère que vous allez bien. شوفوا انا شحال هادي انا عارفه راسي كنت كنقول لكم عمري غنعاود نتزوج. كملت يلا كملت يلا، هي قالت لك عمرها ما بقات غتزوج، كملت يلا. غنعاود نعرف شي حد وكملت يلا كملت يلا. هيا برك تقول لك دابا ما عمري باقي غنعرف شي واحد، وزعما ما تقدرش تجي حتى الاخر وتقول لك ولكن في الاخر لقيت بان راه واحد السيد ما عرفتش شنو هو، نتفوكاليز على خدمتي انا شي 16% 100 انا في 100% انا la vérité ما قديتيش la douleur باقا كاينه. حتى انا ما داز الوقت وكذا وهادي والبيدونسي كاش ودوزت كاش جوج مرات، وكان المدير كيجي يوقف حدايا وكندير ليها كيقول لي يقول لي ياسين اليوم تخرج من الكاش، وكندير ليها لا ما نخرجش من الكاش، داز وعتبات ولا كيكتب شي مشكل. حتى انا راه ورا الجنة كنت كنقول عمري ما نتصاحب وعمري ما تصاحبت من ورا الجنة. دابا كاين deux choix، يا غنرجع نتصاحب مع جنتي راه باقا ما مصاحباش، حيت واحد الدريه بنت خالتك تعاود ليا ومن 8 سنين وهي كتعاود ليا بنت خالتها، يا بلا تشوفوني الفكرة تحت راسها بلاتي وتتاسطومبا مع الوقت تنسيو بالخدمة. بالخدمه، بالحياه، كيجيو مشاكل اخرين، كيجيو، مهم الحمد لله و واش انا راه خويا، انا راه برزقي، انا مالني اخويا غنتزوج فيها، غنطمع فيها، غنمشي عند لدارهم تنتزوج بها. انا راه بدار، انا راه عندي، انا مال، انا راه عندي، انا مالني، انا تحكروني تقولوا هذا. انا راه عندنا حتى حنا، ما قلت صاحبو هذا غيطمع فيها ولا انا تمشي تبيع طوموبيل، تبيع كلشي كاع اللي عندها وتجي عندي بجلابه شي بيا. نتوما واقيلا نتوما تصاحبوني، ياك ما تقولوا تقولوا هذا باغي طامع فيها. حتى سير صاحبي، انا غادي نمثل كازانيغرا الجزء الثاني يا صاحبي. واش انا غنجي انا غادي نقول لكم شي هضره اللي الله يهديكم الدراري؟ لا لا. شي ناس اللي كيحيدوا عليك شوية داك الغمة ديالك. انا كنحيد لها الغمه، باينة عليا باينة عليا، خليوها خليوها تجي راسها، خليوها خليوها. المهم ما غندخلش في les détails، غير هو عليا عليا. يمكن vous avez deviné. هبلت هبلت هبلت. وبنادم اللي كيقول لك الياس هي علاش ما دايرهش لك follow، علاش هي ما دايرش ليا follow، بس صحاباتها في فرنسا، صحاباتها باش ما يشوفوش دارت ليا follow ويمشيو يكروشيو عليا. واش فهمتوا؟ هاد الدريات انا حماية بقات كنعرفهم، بس صحاباتها ما يشوفوش داروا ليا follow ويجيو يديروا ليا follow. نتوما بزاف د الحوايج ما عارفينهمش. مع الياس معايا اليوم جيت باش نشوف زعما الياس المالكي وندخل هاد الفيديو الدراري شفتو، باش ما نقولش لكم ما شفتوش، شفتو تاسفت تاسفت. نسلم عليه حتى انا وعادي كنبقى. تسلمي عليه تي مالو سعد مجرد، تسلمي عليه مالو تامين حسني، تسلمي عليه تي راه هبيل. انا مشيت تما اختي، تي ما ديرهاش منا قلة الصواب، راه السيرين مشى تما تسلمي عليه اختي، يلاه خارج من الحبس بسيمانه وهاد الامراض دابا اللي كاينه. صافي اختي والله العظيم ماشي ما ديريش في بالك اختي، اقسم بالله اختي راه لقيتك والله الا نبوسك راسك، ما تاخديش شي موقف. راه تما كان الزحام وكان الاكتظاظ اختي، راه وزير العدل قال لك كاين الاكتظاظ. باقي les fans عادي ما خلاو. مسكينه كتبكي، دموعك غالية تيبي كورتوا، دموعك غالية تيبي كورتوا مسكينه. مش هادوك اللي سميت. ما تبكيش، غنقدر غدا نمشي نتصور معاك في مراكش ونجي غندير راه السيرينغيتي لا فطر بالبيض الصباح، راه والله تنقدر. غير ما تبكيش اختي، دموعك غالية. دابا انا يقدر هذا الشيء ما كيعني ليا والو، انا غادي يز من مراكش ما كيعني ليا والو، ولكن هي راه لحظة من حياتك تعني ليها بزاف د الحوايج. ما تبكيش تيسيري اختي. ديك النهار راه وصلت لكازا ومني هزيت بلاكه باش شحال باقي لمراكش لقيت 280 كيلومتر، وامي امي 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 وليت باغي نرجع اختي. حتى الا جيتي شي نهار جديدة هنا نتصور معاك، مرحبا بك. ومشيت لكازا وتهزيت راسي في بلاكه، انا في كازا هزيت مراكش 280 كيلومتر، ما يهربش لك، كنت غنرجع اصاحبي وضارب في القفص. فريق الوداد. جرحت صبعي. بابنا كاين زكريا حدراف حاضر والذي يتابع تحياتي. المهم امبارح كنت كنتفرج مع زكريا حدراف في terrain وجات اللقطة في الرياضية والمعلق ما قالش سميتي زعما. هذا اللقاء ويتابع المباراة. فهمتوا واش فهمتوا؟ زكريا حدراف. دابا انا فهمت الدري زعما بغى يحرجني، صيفط لي هذا الفيديو باش تفهموا لكم. جات اللقطة فيا وقال زكريا حدراف وما قالش لي اسمك. وامامنا تبلوك ناري التليفون سخن. كاين زكريا حدراف حاضر والذي يتابع فريق الوداد. وامامنا كاين زكريا حدراف حاضر والذي يتابع هذا اللقاء ويتابع المباراة. انا اول حاجة غنقول قناة الرياضية وغنقول لهذا المعلق هي شكرا على التفاني ديالك في العمل ديالك، وشكرا على الاحترافية في العمل ديالك اللي هو التعليق، حيت زعما حتى المجال ديالك هو كره القدم. جبدتي لاعب سابق زكريا حدراف، انا ما كاين لاش تجبدني في اذاعة وطنية ورسميه، انا مرة مرة كنخسر الهضرة وراك عارف داكشي. وكنحيي هشام فرج وتبارك الله راه من احسن ما انجبت المغرب في المعلقين ديال الكره المغربية. شكرا للتفاني ديالك في الخدمة ديالك، انت ديما راك عارف، فهمتي، واحد كيتفرج هو معلق، انا نقول لكم الحقيقة.